ليلى ما رح تاكل معنا؟ مو جوعان البنت، حتفطر بعدين. ناريمان، ليش ما عم تاكلي؟ شوفي في شي زعجك؟ لا هلأ بتاكل. نعم لما. والله ما بنقدر نروح معكم، خلص انتو روحوا. لما مين؟ مين عم يتصل هلا؟ لما رفيقتها. ايه لكن مقررين رفقاتها يطلعوا سيران، لهيك عم يتصلوا فيها. ما خبرتنا. يا الله منا بقى، ما خبرتكم بقصة السيران؟ هي لأنه فكرت ما رح تسمحوا لها ما حكت أبداً. رفقاتنا ريمان تبع الدورة القديمة رايحين سيران، ومن امبارح لليوم عم ترجوها تروح، بس طبعاً لأنه فكرت أبوها ما رح يسمح لها تطلع، لهيك ما خبرتكم. والله مزبوط، صح، ما رح تروح لأي مكان. ماجد لا تلح لو سمحت، ما فيني روح. ليش ناريمان؟ شو الموضوع؟ أنا حابب كتير أقضي هاليوم معك، ساوي هالشي كرمالي. صدقني ما بقدر روح، خلص انبسط بوقتك أنت. ليش لا؟ ترجعوا بكير، ما تتأخروا. يعني عادي حتى لو ما رحنا، بسيطة. لا منروح لأنه لما أصرت، بلا ما تزعل منا حرام. فخرية، إذا ما بدكم فيكم ما تروحوا. كتر خيرك، رح نضل هيك قاعدين؟ انسي، بدي إلا تجهز حالها. ناريمان، فايز بيك سمح لنا نطلع سيران مع رفقاتك تبع الدورة، جهزي حالك، ماشي؟ ايه برأيي لازم نروح بس مشان لما، لأنه ترجتنا. ايه؟ ماجد، رايحين على المزرعة، أهلي وافقوا. توقعت تدبريها. استنوني عند البحر، يلا بشوفكن. Bye bye يا حلوة انتي، لا تزعلي كتير، انبسطي بوقتك. ناريمان لا تردي عليها. عم حاول ما أفكر بالكلام اللي قالته هالمجنونة عن ماجد، مجرد إنه بس احتمال مموتني. يا روحي فهمي، هالاحتمال ما صحيح. ناريمان والله هالحكي كله من جكرة. يلا. أمي زعلت بعد ما عرفت. ماني حابب أخسرك أبداً ميرفت، بس ما بعرف رح تسامحيني؟ ما رح زعلك بحياتي، ما رح عيدها، بوعدك. طيب بشوفك. ميرفت دقيقة، نسيتي شي كأنه؟ محبسي حطيته بإصبعي، أول ما قبلتي إنك تشوفيني حطيته. كتير منيح. أنت كمان أوعك تشيلي من إصبعك، اتفقنا؟ ماشي، حيضل معي. فردي خلقتك شوي. والله بدي اتشكرك ماجد بيك، فرحتني كثير بهالسيران. تكرمي فخرية، يعني لو الفرحة اللي بعيونك تكون عند ناريمان. شبكي يا حلوة؟ شبك ما فيها شيء، آخر الأسبوع على طول يوم ممل عند ناريمان، بس لهلأ ما استوعبت إنها طلعت لبرا. أنا منيحة منيحة يا روحي. يلا. نيفين، أهلا وسهلا. مرحبا، مو مطولة كتير، ماني فاضية. لو سمحتي تخبري ماجد يجي، لازم نحكي بموضوع مهم وما بيتحمل التأجيل. ماجد مو هون. لينا بركي منساعدك. طيب، معناها أنا بخبر حضرتكم وأنتوا بتخبروا ماجد لما يرجع على البيت. شو هدول بالله؟ كريم بيك فهم علي. ايه، سؤالي هو السندات اللي جبت لك اياهم من اللي اسمه انس، كيف بدكم تدفعوا لي قيمتهم؟ انا رجائي لما يجي لهون ماجد تفكروا معه بخطة للدفع. معلوم مبلغ مو قليل، هدول 10 مليون دولار. الإنسان حتى لو أبوه عطاه هالمبلغ إيديه بيرجفوا. مثل ما قلبي أنا رجف. بالمناسبة وقبل ما أنسى، ناريمان وماجد خطبوا تهانية إلكن. نحن مو موافقين على هالخطبة نيفين. أهلا وسهلا يا بيك. عمو صالح، أهلين، شلونك؟ منشكر الله، شلونك وشلون أهلك؟ نحن مناح. شو جواد بيك ما وصل على المزرعة؟ وصل، هو ونور خانم عم يتفتلوا. أهلا وسهلا. أهلين فيك، شلونك؟ منيح، وأنت؟ منيح. مرحبا. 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 ماجد؟ منروح لعند زكوان بيك؟ ايه تكرمي، يلا جواد لعند زكوان بيك. نور، ليش زعلانة مني انتي؟ ما بعرف ناريمان، عن جد ما بعرف شو السبب. أهلي ما بيرتاحوا لك، يمكن هذا هو. ما بيهمني غير إني بحب ماجد. بعرف هو كمان بيحبك، ونيفين عم تتوجع بسببكم. هاللحن رح يلحق معك على الدرس؟ قصدك ايدي تقيلة ما بلحقه؟ ايه نعم، وهالشي كلنا بنعرفه. يعطيكم العافية. شو هالمفاجأة؟ أهلا وسهلا. خير، كأنك زعلانة. برجع لك. وقفي ما تروحي، أصلاً ما في شي نخبي عنك بقى. شفت ناريمان من شوي. حكيت شي مو منيح؟ الحقيقة بتوقع ما في شي مو منيح بالنسبة إلها عاصي. ناريمان طلعت بسيارة حبيبة الشاب الغني وراحت. حبيت خبرك. Başkası yok senin gibi, hayat gibi, rüzgar gibi. Başkası yok her şeyimi böylesine saran. Bak hala var derinlerde, hala saklı gözlerinde. Dokunursa kalbime bir aşktır bizi yakan. Yollar, zamanlar hep sana koşan. Varsın, olsun kötülükler, dünlere kalan. Yine de sen ve ben gibi, güneşle ay gibi tutunuyoruz birbirimize, alev alev ateş gibi. اجيتوا لهون من قبل هالمرة؟ لا، هي أول مرة بجي. أكيد نيفين اجت لأنه هذا المكان اللي بحبه ماجد كتير. مستحيل، هذا المكان خاص ومهم بالنسبة له. خالة أريج بتقول إنه ما بتحب حدا يروح على مزرعته لماجد غير هو وبس. يعني اعتبروا هي قلعة ماجد. بظن إنه بفضلك نحن هون ناريمان. شو عم تحكي؟ لا بالعكس، انتي وجواد أصدقاء ماجد من وقت طويل. شو الموضوع صبايا؟ كنت عم قلها إنه رغم معرفتنا بماجد من زمان، هي أول مرة بيجيبنا على مزرعته. مزبوط، هون كل الابواب انفتحت للعشق، يعني لناريمان. شو هالكلام يا؟ ما بعرف وقت شوفك لازم أعجب ولا خاف منك ولا لبعيد أهرب. برأيي تتحرك حتى تهرب وتنقذ حياتك. لا مشان الله، ليش هيك حظي عطول؟ نور استني شوي. مبسوطة؟ ايه كتير مبسوطة. لك أنا بموت بهالعيون. توبة بسم الله. نعم نيفين خانم. ناريمان وين ليلى؟ أصحك تجربي تكذبي علي، فهمتي؟ استغفر الله، أنا كذبت عليكي شي مرة؟ ناريمان ما أنا بالبيت، طلعت. وينها؟ مع ماجد بيك طلعت تتسلى. قولي لي يلا، بتعرفي وين راحوا؟ معلوم، راحوا سوا على المزرعة. ماجد، ماجد. نيفين؟ يلا حياتي الأكل جاهز. لا تخليني أنطر كتير. بتعرف شو؟ بحب كتير اجي لهون. بتذكر لما طلبتني للزواج؟ ايه. كمان لا تنسي انه كنت رح بيع هالمكان حتى اوفي ديون الشركة ونرجع لبعض. والله كل هالشي بغيابك فكرت اعمله. ماجد، ايه انت ممكن شي وحدة من حبيباتك جبتها على المزرعة؟ لا، انت لحالك هون، ما في غير نفسي ونفسك بس ناريمان. والله عندي فضول أعرف إذا شغلت منقل شوي قبل هالمرة. وأنتي جاوبيني، لشو كل هالحشرية نور خانم؟ لك في سؤال معلق براسي وما لقيت ولا طريقة لأتأكد منه. هلأ أنتو شو؟ كيف يعني؟ اشرحي لنا أكثر. حابين بعضكن ولا رفقة عادي يعني؟ ها؟ يلا احكي لها. بالله ليش أنا أحكي؟ أنت احكي لها. ما عندي خبر بشي بنوب. كيف بنوب؟ ايه طبعاً، لأنك ما فهمتني شي لحد هلأ. يعني ممكن ما أكون فهمتك بصراحة، بس حسستك. ما بكفي. صحيح ما بكفي. بس نحن بكفينا. شوفي هذا عنده مشكلة بالاعتراف وما بده يصارحك. معك حق. يمكن مو متأكد بعد من شي. حتروح قول اللي بدك تقوله. نور، ايه طبعا بتعرف اسمها، جرب شي تاني. أنا بحبك نور. بحبك كمان جواد. على طول بتنجبري على هالمواقف. تحملي فخرية. صحتين وهنا. شكرا عمو، تفضل. ليكو شو جبت لكم من خيرات الضيعة: فليفلة بلدية، بندورة بلدية، وفريز الجبل، وتوت أسود. أنت بتحوشهم؟ في سوق خضرة بلدي قريب من هون، ولما عرفت إنكم جايين جبتهم. يسلموا، طيبين والله. نيفين خانم هديك المرة كانت جايبت لك الفطور من هنيك. بس انت وقتها كنت نايم، ليش اليوم ما اجيت؟ متشكرين عمو صالح. ناريمان، ناريمان، ناريمان وقفي. ناريمان. ماجد انت كذبت علي، اتركني. لك الموضوع مو مثل مانك مفكرة، وقفي لاشرح لك. ناريمان إذا بتحبيني لا تخطي خطوة زيادة، هالمرة لازم تسمعيني. بليلة اجيت على المزرعة، كنا تاركين بس محتاجك. نيفين عرفت انه انا هون من امي، اجت وقتها لحقتني، بس مو انا اللي جبتها ناريمان. بعدين الصبح جهزت فطور، حتى انه ضلت عم تفطر لحالها لانه انا فورا مشيت على الشركة، ما كانت معي. هذا هو الموضوع. قلت لي انك ما جبت اي وحدة من حبيباتك قبل هالمرة ماجد. ولهلا عم قولها ناريمان. بيني وبين نيفين ما صار ولا شيء ولا مرة. لو سمحتي. انتي شو عم تساوي هون؟ اطمن اطمن، رح امشي فورا. اصلا ما بدي ضل الي اي شيء بخصني بهالمكان بنوب. لأنه هديك الليلة بأوضة النوم نسيت أغراض إلي وإجيت مشان آخذهم. نور، انتي معهم؟ ناريمان لا. ماجد لا تلمسني. لا. لا تلمسني. على مهلك ناريمان، اسمحي لي فهمك بس. لا تفهمني بقى، لا تحكي لي أي تفاصيل بنوم. ماجد بس شغلة وحدة أقولها هلأ، كنتوا سوا أنت وياها بهديك الليلة؟ هلأ روقي وخليني فهمك الموضوع بالتفصيل. لا ما بدي روق. يا قلي ايه يا قلي لا. اجيت؟ اجيت. بس هي إذا نامت هون مو معناه إنه صار شي بيناتنا بليلتها. ومشان هيك هلأ نيفين جاية لتاخذ باقي أغراضها من غرفتك. ناريمان، ناريمان. ايه يا عيني، نحن انبسطنا كثير بهي القعدة الحلوة وبهالمفاجأة. كان بودي ضل هون امسح الأرض فيك، بس رفيقتي بدها تروح. ناريمان، مع السلامة ناريمان. يلا يلا انقلعي ناريمان. معلش معلش، دموعك حلوين. حلو كتير هاليوم ما؟ وشميتوا هوا نظيفة بهالمزرعة. يعني ليش انت على طول بتحبي تخربي الكون بكذبك؟ لا استني، ناريمان سولمازا بتحكي بهالاسلوب، صايرة مثلها. انت اختي ولا اختها؟ ما بعرف. اختك، اختك يا كذابة. ليش عم تساوي هيك نيفين؟ نور، ناريمان عمهلك شوي، استني. فخرية أنا مالي منيحة والله، ولهلأ مو مصدقة كل اللي شفته. إيه طيب، أصلاً أنا ما بستغرب من الساحرة الشقرة تعمل أي شيء. ما كانت لحالها هنيك فخرية، ماجد كان معها بليلتها. انت ليش اليوم كذبتي؟ بحياتنا ما نمنا على هالتخت جنب بعض، ونمنا بهديك الليلة، بس ما صار شي بيناتنا. بس كان في احتمال. صدق كلامي ماجد، وأنا ما سمحت لك وقتها. بتحب تعرف لشو؟ لأنه كنت سكران ومو عيان واشتهيتني. لا مستحيل، عم تفهميني؟ انت لا بدك تفهم بس إنه أنا يلي رفضتك بهديك الليلة، مو أنت بنوب. مستحيل يصير، لا بالماضي ولا بأي لحظة. هي الشغلة أنت لا. ماجد اسمعني، طول بالك لو سمحت. نيفين، بحياتي ما فكرت فيكي بهالطريقة. لو كنت شربان أنت ممكن شي وحدة من حبيباتك جبتها على المزرعة؟ لا، أنت لحالك هون، ما في غير نفسي ونفسك بس ناريمان. أنت شو عم تساوي هون؟ رح أمشي فوراً. بأوضة النوم نسيت أغراض إلي وإجيت مشان آخدهم. وين الحلو طيب؟ على النار. فيك تتصل بأختك؟ خير، ليش هالعصبية هي؟ يلا اتصل، اسألهم وين هن. قصدك تقول هي وناريمان وينهم؟ ما بدي، ما رح نخلص من ناريمان؟ جهاد، بدي اقول لهم ولا ما بدي اقول لهم؟ شو في؟ ما في شيء يا اختي، بس والله اشتقت لك كثير. وينك انتي؟ بعتذر، قصدي وينكم؟ جهاد بجهنم الحمرا نحن، منيح الكلام هيك يا حلو؟ يا الله دخيلك. شو قالت؟ ليكن بالطريق، لسه بدك تجن انت. ماجد؟ ماجد، نيفين منيحة؟ ايه منيحة. جواد، خد نيفين وامشي. لا جواد لو سمحت لا تعاندني بقى، رح ابقى لحالي هون. ماجد رجع حكى معي كلام ما بينحمل أبداً يا نور. هذا طبعه، ما تغير في شيء أبداً. وأنتي تغير شيء فيكي؟ البلوة ناريمان عجقانته، ولهيك أنا بدي أحميه، مفهوم؟ شو بدك فيه؟ حاج بكفي اللي عملتيه معه، لازم تفهمي حاجتك. ماجد ما رح يتركها لناريمان. شو ما عم تشوفيهم؟ سويتي كل شي وما قدرتي، كل محاولاتك خسرت. وانسي الموضوع. شوف، أنا فهمانك مزبوط وصعب موقفك، بس ناريمان صعب تفهم بسرعة إنه هذا الموضوع كله لعبة من نيفين. لا تحمل الموضوع أكتر، كل شي بيرجع وبيتصلح. نيفين أنا جاية معك، استني شوي. ماجد، لا تواخذنا على اللي صار اليوم. جواد بدي روح مع نيفين، بدك شي مني؟ طيب حبيبتي، يلا. ناريمان التليفون عم يرن، شوفي. ناريمان ماجد هو اللي عم يدق. ناريمان. معك فخرية. ناريمان ما بدها تحاكيك، عم تفهم؟ تمام، سمعية شو بدي أقول. أنا ما عاد أتصل، وتصدق اللي بدها تصدقه.